l'enregistrement au journal des charges personnelles. Déjà le type ou le module ديال هذا شنو عندنا؟ أول حاجة اش غناخدو la rémunération due au personnel. D'accord? شنو هي la rémunération du personnel؟ عندنا la rémunération du personnel. هنا غادي ناخد لكم donc voilà. Si montant débit, montant crédit. Non, numéro compte débit, numéro compte crédit, montant débit ou montant crédit. La date, il a date عندنا حنايا هنا le 31/10. دونك هذاك لي سالاريي الخلاص ديالهم ديال شهر 10. دونك شنو غنديرو حنايا؟ هذاك الكونطابل نهار 31/10 ان اها اشنو دار؟ عندنا اول حاجه غنديرو لا ريمينيراسيون دو بيرسونيل. عندنا ريمينيراسيون داكور دو كاينه دو او اس وكاينه دو بوحدها وغنشوفوا شنو الفرق بيناتهم. دو بيرسونيل شنو هو الفرق؟ هذاك لو كونط ديالها عندنا 62 هذه شنو هي؟ هي التوتال ديال اش المجموع ديال عندنا المجموع ديال لو سالير بروت. هذه شنو هي باش تفهموها؟ ريمينيراسيون دو بيرسونيل هي التوتال ديال لو سالير بروت، هي التوتال ديالهم كاملين، حيت حنا غنسجلوهم دابا بالنسبه للكونطابل الجورنال ما يجيش كبير دونك غيجمع لي سالاري كاملين. شحال المجموع ديالهم؟ شحال حسبنا في المجموع ديالو؟ 18000. لا انتي راه نسيتي شي واحد ولا ما عطاتيش معنا. وي 26350. تري بيان هي هذيك 26000 ايوا مزيانه امينه هذيك سميتها جابت النتيجه 350. وي دونك 26000 جوج المليون و 6350 درهم. المجموع ديالها اش غتمشيو للطابلو شوفوا لي سالير ديالهم كاملين هي 26350. دونك هذا فين غيتفرق؟ هاد 26350 فين مشات؟ عندنا اول حاجه هي لي زافونس. وي عندنا هذيك لي زافونس الكونت ديالها 34 31 لي زافونس اي اكونت. شحال ديالها؟ دونك لي زافونس اي لي زاكونت المجموع ديالهم كاملين 2300. تري بيان دونك عندنا ان مونطون دو 2300 درهم. وي داك الاولاني اللي المجموع ديال فاش دابا 4 كومون 4 د بيرسون هما اللي كاينين. سمعتكش 4 د بيرسون هما اللي كاينين. عندنا انا نحسبهم المجموع ديالهم هي حسبتهم ولا عطيتهم؟ هي 2300 لي زافونس. عندنا واحد عنده 1500 وواحد عنده 800. لا سالير بريت راك خطأتي غير تتعاود تاكد منه. لا هي هذيك 26350. نعاود ثاني ونعاودو نحسبوهم. عندنا لا سي ان اس اس 44 41 لا سي ان اس اس 44 41 شحال عندنا المجموع ديالو؟ 410.66. المجموع ديال نو عندنا المجموع ديال لا سي ان اس اس هي 573.76. حسبتوها 573.76. عندنا من غير لا سي ان اس اس ليتا ايجيير. راه صيفط لكم واحد الكور الاخراني داكور هذاك فيه التفصيل ديال سميتو لي شارج بيرسونيل ولا تريتمون دي سالير. شنو هما لي تريتمون؟ على جات الاجور يعني كيفاش كنحسبوا الاجور. هادوك لي تريتمون لي جيير كنتي سولتيني. دابا كاين ان باغي كاين واحد لي شاي واحد لانتيفا اللي كيتخلصوا مثلا من 1800 حتى ل 2000 شحال كيتقطع عليهم اللي كيتخلصوا مثلا من 2000 درهم حتى ل 2500 كل واحد كاين واحد لانتيغرال ودايرين حداهم لي طون. شوفوا غير دوك جوج الورقات الاخرانيه اللي صيفط لكم راه فيهم الديتاي ديال هذوك ديال لي جيير. هادو اللي سولوني على لي جيير وكيفاش كتحسب يعني كاين باغي ولكن كاينه ما كتبانش. هادشي راه كله كيبقى عند الكونطابل. دونك قلنا حنايا بالنسبه لا سي ان اس اس التوتال ديالها هو 573. بقات عندنا 44 52 ايطا ايجيير 44 52 لي جيير. هذيك لي جيير شحال عندنا في المجموع ديالها؟ 4232 لا 4232 فاصله. عاودوا حسبوها دابا هاد لي مونطون اللي غنعطيكم غتعاودوا تاكدوا منه. لي جيير غتشوفوا التوتال ديال لي جيير ها هي مكتوبه عندنا لي جيير حتى الابخي وصيفط لكم لا كوريكسيون 4232.52. بقات عندنا لاكيس. شنو هي لاكيس؟ هذيك هي 44 43 امينه كنتي سولتيني ياك. هذه هي لا سيمير
لا CIMER. شنو هي لا CIMER؟ شوف لا كاس interprofessionnel marocain de retraite. D'accord? La caisse inter هو كيبقى facultatif, c'est pas obligatoire. شنو هي facultatif؟ ثانوي كاين اللي كيديرو كاين اللي كيتسجل فيه كاين اللي ما كيتسجلش فيه. راه بحالو بحال لا CNSS. حتى هويا دابا كاين اللي بعد الموظفين في الاخر ديال لاتريس ديالهم ملي كيشدوا لا روتريت كيوليو يتخلصوا جوج المرات كيوليو يتخلصوا من لا CNSS وكيتخلصوا من لا CIMER. هاد لا CIMER كيبقى فاكولتاتيف سي با اوبليغاتوار اما لا CNSS راه اوبليجي ليطا فرضاه على الشركات يعني الموظفين اللي تيكونوا عندها اولا العمال خاصها ضروري ديكلاريهم في لا CNSS. اما هذا كيبقى ماشي اوبليجي. لا كاس هذا سميتو لا كاس ناسيونال دو لا سيكوريتي سوسيال. ها وي الكريدي شتي باردون انا غير في الكتابه دونك كتبتهم هنا وما كتبتهمش هنا. تري بيان هادي تري بون. هنا عندنا لي زافونس اي لي زاكونت. هنا هي اللي كنت هضرت عليها اكونت وعندنا لا CNSS وعندنا لي جيير وعندنا لا CIMER. وي وي تري بيان هكذا اللي امينه و خاصهم يتكتبوا في هاد لا بارتي المونطون ديالهم. دونك لا CIMER شحال؟ هذا ديال هذا ديال هنا وهذا ديال هنا. بالنسبه لا CIMER كان عندنا فيها 1500 درهم. اشنو بقى لينا؟ بقات لينا يلا شكون اللي بقى لينا باش ليغاليتيوهم قد شكون اللي بقى لينا؟ غنجمعوهم. اي غنجمعوهم ولكن شنو باقا لينا حاجه اخرى خصنا نزيدوها. ديال سميتو 44 32 لا ريمينيراسيون دو بيرسونيل. 32 ريمينيراسيون ياك دي شوف روغاردي اس المؤدات للاجراء شحال عندنا المونطون ديالها هو نشدو هذا ناقص هذا هو هذا ناقص هذا المجموع ديال لي صالير نيت ا بيي. هذه هي المجموع هذه هي التوتال ديال لي صالير نيت ا بيي. ريمينيراسيون دو بيرسونيل شحال عطاتنا فيها هي 17743 17743 فاصله 72. دونك فوالا هذا هو. بقات عندنا اشنا هو حنا درنا الديتاي ديال ريمينيراسيون دو بيرسونيل فين مشات في لي زافونس لي زاكونت لا CNSS لا CIMER لي جيير اي ريمينيراسيون دو بيرسونيل. حسبتي فاصله 72 عندي انا تتعاودي تاكدي. دونك عندنا هنا بالنسبه لي شارج سوسيال عندنا لو 31 10 ان عندنا لي شارج سوسيال اشنو غادي نديرو فيهم 61 74 شارج. شوف اللي هاد الحسابه ما فهمتوهاش غتمشيو غير لي كونط غتجبدو من البلان كونطابل. شارج سوسيال دونك هاد الشارج سوسيال شنو غادي ناخدو فيها؟ عندنا في المجموع ديالها هي 5487 5487.36 فين مشات؟ ما بين لا CNSS و لا CIMER. لا CNSS شحال عندنا فيها 44 41 لا CNSS شحال عندنا؟ شوفوا التوتال تاكدوا من هذاك الطابلو شحال عطاتنا في لا CNSS هي 3906.36 وبالنسبه للاكيس ديال لا روتريت عندنا فيه 44 43 لاكيس ديال لا روتريت يا لا CIMER هادي باش تاخذوها راه عندنا لا المجموع ديالهم 3900 المجموع ديالهم كاملين 1581 فاصله. غتاكدوا شوف دابا انا غنعطيكم لا كوريكسيون منين غتمشيو للدرس غتعاودوا الطابلو بيان سور باش تاكدوا داكور تعاودوا تاخذوا الطابلو غنصيفط لكم لا كوريكسيون ناخذوا لا ديفيرونس. شنو غيبقى لينا دابا هادو اش كيتسماو؟ هادو لي شارج سوسيال. شنو هما لي شارج سوسيال؟ اللي كيتقطعوا الاجراء من الخلصه ديالهم اللي كيتقطعوا الاجراء من الخلصه ديالهم. شنو كيخلص الباترون 31 10 ان عندنا لي شارج باترونال لي شارج باترونال. شنو هي هذيك لي شارج باترونال؟
La caisse de la retraite, donc maintenant, rémunération. Rémunération due au personnel. Rémunération du personnel. شحال عندنا فيها 44 32 44 32 باش غنشوفوا حنايا باش خلصناها 4 وي 17743 هذيك دونك 17743.72 باش خلصناهم حنايا هاد الموظفين باش خلصناهم بنكة عندنا البنكه ولاكيس عندنا نص خلصناه بالبنكه ونص خلصناه بلاكيس حيت علاش لاكيس حيت كاين اللي خداو لي زافونس عطيناهم اسبيس عندنا البنكه شحال خرجنا منها 51 41 شحال خرجنا من البنكه 15000 نو 15000 و583.50 والبنكه ولاكيس 2160.22 51 61 شنو بقى لينا في الاخر لا سي ان اس اس باش خلصناه ما شكون اللي كان سولني واحد فيكم قال لنا امينه قالوا لي كيفاش كنخلصوا لا سي ان اس اس بنكة فوالا نهار 31 10 ان عندنا لا سي ان اس اس ولا روتريت وليجيان دابا ثلاثه دابا ديك لا سي ان اس اس كنقطعوها الشركه كتقطعها الاجراء ولكن فين كتصيفطها لا كتصيفطها عن طريق البنكه كتمشي للضريب الصندوق ديال الضمان الاجتماعي وليجيان كتقطع من الاجراء ياك من الاجر ديال الاجراء وفين كتمشي لي زامبو داكور ولا سيمار حتى هي كتقطع من الاجر ديالهم وفين كتمشي للصندوق ديال لا كيس انتر بروفيسيونيل هادو كيفاش عن طريق البنكه يعني الشركه كتقطع انا غنبارطاجيها معاك بعد سموتو كتقطع الاجراء وكتمشي عن طريق البنكه ولكن كتكون كونفونسيون ما بين البنكه بيان سور البنكه ما كديرش هادشي فابور كديروا عن طريق اقتطاع دابا نوريكم واحد الغلبه راه خديتو من البنكه شنو كتصافي دونك عندنا لا سي اس اس شحال المجموع ديالها لا سي اس اس عندنا 44 41 4400 44 41 لا سي اس اس 4000 لا الثانيه اللي خدينا فيها 4480 حتى الاخر غادي نعطيكم نشرح لكم لي طو 4480.12 عندنا لا كيس ديال لا جيمير شحال عندنا الكود ديالو 44 43 شحال عندنا في المونطون ديالو لا سيمير 3081 اي ديرنييرمون عندنا لي جي ار 44 52 شحال المونطون ديالها 4232.52 هادو باش قلنا كنخلصوهم باش كنخلصوهم البنكه اذا البنكه فين غتكون في الكريد مادام 52 ولا 32 فين تتاكدوا من البلو كونطابل داكور لا المونطون 4232 شحال كسبنا 52 هنا لي جي شحال عندنا 51 41 شحال الطوطال ديال هادو هي 11793 شوف شحال كيمشي للبنكه 11793.64 هنا الديتاي ديالهاش ديال لي شارج بلس لو سالير نيت ابيي اش كيعطينا هو التوتال ديالو هو لا ريمينيراسيون دو بيرسونيل سيتادير هو التوتال ديال لو سالير بريت بالنسبه للدوزيام طابلو شنو هما لي شارج سوسيال سيتادير داكشي ديال لا سي ان اس اس شنو هما لا سي ان اس اس كنقطعوهم لي سالاريي ولكن فين كنصيفطوهم كيمشيو للصندوق ديال الضمان الاجتماعي والصندوق ديال التقاعد الصندوق المهني للتقاعد المغربي بالنسبه لا ريمينيراسيون دو بيرسونيل هذه شنو هي بالنسبه لهذاك لو سالير نيت بي كيفاش حنا كنخلصوه الاجراء خلصنا لهم عن طريق البنكه وعن طريق هذاك الشيء علاش هاد الفلوس علاش درنا البنكه ولا كيس في الكريدي حيت البنكه ولا كيس راه غيخوا منهم غادي نحيدوا منهم الفلوس وديرنييرمون الفلوس اللي كناخذوا حنا ديال لا سي ان اس اس وديال لا سيمير ولي جي ار
كيفاش كنخلصوهم عن طريق البنكه، ولكن لونتربريز كتبقى وسيط ما بين الاجراء والمؤسسات المعنيه بالقطاعات. نعم.